عسلامة ومرحبا بكم أعزائي المتابعين. يستضيف برنامج فكرة سامي الفهري على قناة الحوار التونسي الفنانة نجلة التونسية. كما شفنا الباباراتزي كان متغشش الجمعة اللي فاتت وخرج من الحوار، لكن اليوم يرجع الفقرته اللي يستنوها التوانسة الكل باش يجبد خنار العباد الكل. وفما واحد زاد ما نساتوش التوانسة، بالقاسم، اللي خلى بصمة كبيرة في تونس وزاد خلى طريقة جديدة باش تذكرها نجلة التونسية، وبالأحرى في وقت فضحها الباباراتزي. باهي، حيث قال الباباراتزي نجلة التونسية والعرافات قصة حب لا تنتهي. العرافات يخدم على طريقة بالقاسم الشهيرة، نجلة تلقى روحها مع شخصية مشهورة معروفة برشا، وقال لها الباباراتزي أعطينا تفاصيل الطريقة البلقاسمية الجديدة، فأجابت تتمد على الفرش وتغمض عينيك وبعد ما نعرفش شنو يقرا ليك. وهذه كانت طريقة العراف اللي مشيت له نجلة التونسية وتمدت على كرشها وما نعرفش شنو يقرا عليها، وكانت عندها علاقات مع العرافات وانا تامن بالشي هذاك، وكل مرة تمشي العراف وفضحها الباباراتزي. وهذا في روبورتاج الحلقة، وتشوفوا الحلقة كاملة على قناة الحوار التونسي نهار السبت. وما تنساش دعمك لينا ب like والاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد.